حي على الفلاح. حي على الفلاح. الحمد لله رب العالمين. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت يا ربنا من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا راد لما قضيت. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله به الغمة وأزال به الظلمة، فتركنا صلى الله عليه وسلم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، عباد الله، النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الشريف: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. ومن رحمة الله عز وجل أن بلغنا رمضان، ورمضان نعمة مسداة من الله عز وجل لنا، وهو منحة وفرصة عظيمة للأمة الإسلامية لتتهيأ النفوس وتتحفز الهمم على طاعة الله عز وجل وعبادته. وتذكر أنه كان معك في رمضان الماضي فلان، أو كنت تعرف فلان وهو من الأحياء، أو كنت تكلم فلان على الهاتف وهو أيضا من الأحياء. تذكر كل هؤلاء يوم أن ماتوا وأبقاك الله عز وجل إلى أجل مسمى عنده سبحانه وتعالى، وأنت ستلحق بهم بعد، ولكن متى؟ فليحمد الله عز وجل كل منا على أن بلغنا رمضان. وفي الحديث الشريف في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، الحديث في الصحيحين حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حينما كان يبشر أصحابه بقدوم رمضان، قال صلى الله عليه وسلم لأصحابه: جاءكم شهر رمضان، شهر فيه تفتح أبواب الجنان وتغلق أبواب النيران وتسلسل الشياطين. وفي رواية عند الإمام الترمذي: تغلق أبواب الجنان فلم يغلق، تفتح أبواب الجنان فلم يغلق منها باب، وتغلق أبواب النيران فلم يفتح منها باب. وإن لله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة حتى
حتى ينقضي رمضان. بل اسمع إلى الحديث الذي رواه طلحة ابن عبيد الله رضي الله عنه أنه قال: كان هناك رجلان قدما على النبي صلى الله عليه وسلم، وكان إسلامهما جميعا، يعني أسلما في وقت واحد. فغزا أحدهما وذهب ليقاتل ويجاهد، وكان هذا أشد اجتهادا من الآخر، ذهب للجهاد ليغزو في سبيل الله عز وجل، فاستشهد هذا الرجل، وعاش الرجل الآخر بعده سنة. يقول طلحة بن عبيد الله: فرأيت في المنام وإذا أنا بالجنة وأقف على بابها، وإذا أنا بالرجلين، ونادى مناد على الرجل الذي مات آخرا. لم ينادي على الذي استشهد أولا، نادى على الذي مات آخرا وأذن له بدخول الجنة. ثم خرج بعد ذلك ونادى على الذي استشهد بعد ذلك وأذن له بدخول الجنة. ثم قال لي: ارجع أنت فلم يأن لك بعد. سبحان الله، طلحة بن عبيد الله من العشر المبشرين بالجنة، وها هي رؤيا منامية له رضي الله عنه تؤكد صدق نبوءة النبي صلى الله عليه وسلم حينما بشره بالجنة. يقول له منادي الجنة على باب الجنة: ارجع أنت فلم يأن لك بعد، يعني لم يأتي وقتك، الله عز وجل يؤخرك. أصبح طلحة بن عبيد الله يحدث بهذه الرؤيا، وتعجب الناس منها، وأصبحوا يتحدثون فيما بينهم، حتى وصل الخبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أي ذلك تعجبون؟ قالوا: يا رسول الله، إن طلحة يحدثنا أن الذي كان أقل اجتهادا من صاحبه ولم ينل الشهادة دخل الجنة وسبقه، وأخر الذي كان أشد اجتهادا ونال الشهادة في سبيل الله لم يدخل إلا بعد صاحبه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أوليس هذا الذي أخر عاش بعد صاحبه سنة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: أوليس أنه صام وصلى كذا وكذا من سجدة في السنة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: والذي نفسي بيده إن الذي بينهما لهو أبعد مما بين السماء والأرض، لمجرد أنه أدرك رمضان وصام وصلى وسجد لله رب العالمين. فليحمد الله عز وجل كل منا أن بلغنا رمضان. بل اسمع إلى الحديث الذي في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أيضا، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي. هذا حديث قدسي يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه جل وعلا أنه يقول: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. فإذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخط. تأمل هذه الألفاظ والدقة من النبي صلى الله عليه وسلم فيها. إذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخط. لا تجعل يوم صومك كيوم فطرك. لا تجعل علو الصوت والضجيج الذي كنت تفعله في أيام الإفطار لا تجعلها في يوم صيامك. فإذا كان صوم يوم أحدكم فلا يرفث. إذا أردت أن يكون الصيام لك جنة، يعني وقاية بينك وبين غضب الله عز وجل وعذابه، فلا ترفث. والرفث هنا بمعنيين: المعنى الأول
بمعنى الجماع، يعني لا تجامع الزوجة الحلال في نهار رمضان وأنت صائم بأي حال من الأحوال. هذا معنى. والمعنى الآخر وهو الضجيج ورفع الصوت، فلا يرفث ولا يسخط، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. انظر إليه صلى الله عليه وسلم وهو يقول فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. لم يقل عليه الصلاة والسلام فليتذكر أنه صائم، وإنما قال فليقل، ليقل بصوت مرتفع لمن أمامه ليذكره هو لأنه ناسي أننا في رمضان، لينبهه هو لأنه غافل، ليذكره أننا في صيام، فليقل له إني صائم. وللصائم فرحتان يفرحهما، يفرح إذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. سبحان الله. دعونا نتوقف عند فرحة الصائم قليلا على أن نذهب سريعا إلى مسألة أن الشياطين تسلسل وتقيد في رمضان. وقد يسأل سائل إذا كانت الشياطين تسلسل وتقيد في رمضان فلما يعصي العصاة في رمضان؟ ولما يزني الزناة في رمضان؟ ولما يشرب الناس الخمر في رمضان مع أن الشياطين مسلسلة ومقيدة؟ للعلماء في هذا السؤال للرد على هذا السؤال قولان. القول الأول أن الذي يسلسل ويقيد من الشياطين ليس كل الشياطين، وإنما هم المرضى من الجن والشياطين كنوع من أنواع الشياطين. والقول الآخر أن إذا كانت هناك الشياطين كلها مسلسلة ومقيدة فتبقى النفس الأمارة بالسوء التي بين جنبك. نفسك الأمارة بالسوء التي دائما ما تجرك إلى معصية الله عز وجل طوال السنة. الله عز وجل أعطاك شهر رمضان فرصة لكي تلجمها وتحجمها. هذه النفس التي بدأت تلجمها بالصيام وتحجمها بطاعة الله عز وجل تزعجك في أول يوم من رمضان، فإذا جاء اليوم الثاني صرخت بصوت عال مرتفع، فإذا جاء اليوم الثالث بدأت تهدأ وتسكن وتنفطم كما ينفطم الطفل الرضيع. والنفس تأخذ مع الإنسان أكثر من ذلك أو أقل، لأن الله عز وجل هيأ النفس للأمرين معا، للفجور والطاعة. قال تعالى ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. فالنفس مهيئة للأمر معا للفجور والتقوى، وأنت الذي تلجمها وتحجمها بطاعة الله عز وجل وعبادته ومرضاته. والله عز وجل وعد من يجاهدون النفس، قال تعالى والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وعدهم أنه سيدخلهم جنات، وأنه سيرحمهم ويغفر لهم، وأنه سماه من المحسنين وهو معهم، يعني أدخلهم في معيته. فالذي يجاهد نفسه الله عز وجل يكون معه ويؤيده ويمده ويعينه. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي. وخلوا بالكم هناك أناس يصومون من رمضانات كثير، ولكن كم رمضان قبله الله عز وجل منه؟ رمضانات كثير بنصوم، ولكن كم تقبل الله عز وجل منها؟ رب صائم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، ورب قائم ليس له من قيامه إلا التعب والنصب. سبحان الله.
يا من أردت أن تجاهد نفسك، جاهد نفسك عن أن تقوم لصلاة الفجر، جاهد نفسك على قيام الليل، جاهد نفسك على أن تكف بصرك عن الحرام، جاهد نفسك على أن تكف لسانك عن الغيبة والنميمة والكذب خاصة في رمضان. فرب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، إذا كان الصوم لا يثمر إلا جوعا وعطشا فما قيمته؟ الله عز وجل لا يريد منك أن تجوع نفسك أو أن تعذب نفسك، وإنما يريد منك أن تحقق الغاية التي من أجلها فرض الله عز وجل الصيام، وهي في قوله تعالى لعلكم تتقون. التقوى هي الثمرة من الصيام، أن تتقي الله عز وجل، والصيام سر بين العبد وربه، فالله عز وجل يعلمك أن تتقيه في خلواتك كما تتقيه مع الناس. فإذا خرج الإنسان من مدرسة الصيام بتقوى الله عز وجل فقد حقق الثمرة التي من أجلها فرض الله عز وجل الصيام. كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يضاعف الله عز وجل الأعمال إلى 10 أمثالها، وقد يصل الجزاء إلى 700 ضعف إلا الصوم، فإن الله عز وجل لم يقيده بحصر عدد، وإنما ترك الجزاء مطلقا مفتوحا موسعا، لأنه منه سبحانه وتعالى إلى عبده، وهذا الصيام بين العبد وربه. والله عز وجل لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا صالحا، لا يقبل الله عز وجل العمل الفاسد أبدا، لا يقبل الله عز وجل العمل الذي فيه رياء وأطلعت عليه الناس وحدثت به الناس. والتحديث بالعمل والكلام عن العمل إنما هو شهوة. لسان الإنسان الذي تعود أن يحدث الناس بما فعل يشتهي أن يكلم الناس عن عمله، هذا هو الرياء. العمل الذي فيه رياء لا يقبله الله عز وجل، العمل الحابط لا يقبله الله عز وجل، إما أن يحبط العمل بنميمة أو غيبة أو كذب أو أي شيء من ذلك الأفعال، وإما أن يحبط العمل بأن يرفع الرجل صوته في المسجد في بيت الله، سواء كان محقا أو غير محق، فبمجرد أن يرفع صوته في بيت الله عز وجل فهذا مؤشر بإحباط العمل. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. الله عز وجل لا يقبل العمل الفاسد أبدا. قال تعالى إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، فلا يرفع إلا ما كان صالحا لله عز وجل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، ويرفع إليه عمل النهار قبل عمل الليل. وقال العلماء معنى الحديث أن الله عز وجل يقبل الأعمال، فيقبل عمل الليل ويقبل عمل النهار، ولا يقبل إلا من العبد الذي يتحرى الإخلاص لله عز وجل. للصائم فرحتان يفرحهما، يفرح الصائم إذا أفطر فرح بفطره، يفرح أن الله عز وجل أعانه على صيام النهار بطوله في شدة هذه الحرارة ولفحها، ويفرح أن الله هيأ له هذا الطعام ورزقه إياه من غير حول منه ولا قوة. ثم يفرح أن الله عز وجل جعل له معدة صحيحة سليمة يستطيع بها أن يأكل الطعام،
وغيره الطعام بين يديه ولا يستطيع أن يتناوله، فإما أن يحال بينك وبين رزق الطعام، وإما أن يرزقك الله الطعام ولكن يحيل بينك وبين التلذذ بالطعام. فالصائم يفرح إذا قدم له الطعام في آخر يومه بعد صيام ساعات طوال. الله عز وجل يأذن له أن يأكل بعدما كان الطعام محرما عليه قبل ذلك بدقائق معدودات، فيا لها من فرحة. ينتظر أذان المغرب ويفرح أن الله عز وجل رزقه هذا الطعام وهيأه له وقدره أن يتناوله، وغيره الطعام موجود بين يديه ولا يحسن أن يتناوله. والفرحة الثانية يفرح إذا لقي ربه فرح بصومه، ويا لها من فرحة عظيمة نسأل الله عز وجل ألا يحرمنا منها. والله لو علمنا هذه الفرحة لحرصنا من الآن على أن نقدم رمضان لله عز وجل في أجود وأحسن شيء وأحسن حال. تفرح لأن حينما يبعثك الله يوم القيامة وتقف بين يديه تجد الصيام أمامك، تجد الصيام أمامك يحوله الله عز وجل إلى جسد يتكلم ويتحرك ويدافع عنك. يقول الصيام: أي ربي منعته الطعام والشرابة والشهوة من أجلي فشفعني فيه. ثم ينادي القرآن أيضا عليك: يا من كنت تقرأ القرآن في رمضان، أي ربي منعته النوم بالليل والراحة من أجلك فشفعني فيه. قال عليه الصلاة والسلام: فيشفعان أو فيشفعان. الله عز وجل يوكل لك يوم القيامة من يدافع عنك، محامي مجاني يدافع عنك، يتولى الدفاع عنك أمام الملك سبحانه وتعالى بإذنه وإرادته، يقف أمام الله عز وجل ويحج عنك ويدافع عنك. هذه فرحة. إذا لقيت الله عز وجل فرحت بصومك، لأنك تجد الصوم يتحول من جوهر إلى عرض يدافع عنك يوم أمام الله عز وجل يوم القيامة. وهناك برنامج عملي في رمضان ينبغي للمسلم أن يعرفه ويواظب عليه، لأن رمضان تجارة رابحة مع الله عز وجل، فينبغي أن نحافظ على الصلوات في أوقاتها، ويفضل أن تكون في جماعة بقدر الإمكان. وينبغي أن يحافظ المسلم الصائم على ورد قرآني من كتاب الله عز وجل كل يوم حتى يأتي القرآن يوم القيامة ويشفع له. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يؤتى بأهل القرآن يوم القيامة تقدمهم، يعني تمشي أمامهم، تقدمهم سورة البقرة وآل عمران تحاجان عنهما. يا الله، تخيل لما تحافظ على قراءة القرآن في رمضان وغير رمضان، الله عز وجل يجعل سورة البقرة وآل عمران تمشي أمامك، تدلك على الطريق في ظلمات الحشر، وتدافع عنك وتتكلم بدلا منك، وتقول: يا رب إنه كان يقرأ القرآن، يا رب إنه كان يقرأ القرآن. سبحان الله، الله عز وجل يريحك من مشقة الكلام والرد على السؤال، فيكلف القرآن الذي كنت تقرأه ولا تهمله، يكلفه أن يرد نيابة عنك. فلا تهملوا القرآن في رمضان لعلكم تخرجون من رمضان بعد أن تعودتم أن تفتحوا المصحف وتقرأوا القرآن، لعلكم تخرجون من رمضان وتواظبوا وتحافظوا على قراءة القرآن طوال أيام العام. وأيضا من أعمال رمضان ألا يغفل الإنسان أو يهمل صلاة التراويح. وصلاة التراويح
لا بد أن تصليها مع الإمام كاملة حتى تأخذ الأجر كاملا. قال صلى الله عليه وسلم: من قام مع إمامه ولم يتركه حتى ينصرف، خلي بالك، من قام مع إمامه ولم يتركه حتى ينصرف كتب له أجر قيام ليلة كاملة. يعني اللي بيصلي نص التراويح ويمشي لم يأخذ الأجر كاملا، اللي بيصلي عدد من الركعات ويمشي وينصرف قبل أن ينصرف الإمام لم يأخذ الأجر كاملا. فبصلاة التراويح كاملة مع الإمام الله عز وجل يكتب لك الأجر كاملا. أيضا لا تحرموا أنفسكم من الجود والإنفاق في رمضان. كان صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة، وكان أجود ما يكون في رمضان، كان يضاعف الإنفاق والصدقة في رمضان أكثر من بقية أيام العام. وقال صلى الله عليه وسلم: صنائع المعروف تقي مصارع السوء، تدفع البلايا، تدفع المصائب، تدفع الأوجاع، تدفع الأسقام، تدفع الأمراض، تدفع عنك كل سوء وكل بلاء بإذن الله عز وجل. أيضا حافظوا على الذكر والاستغفار، لأن الذكر والاستغفار خير معين على الطاعة. كلما زدت من الذكر والاستغفار لله عز وجل وجددت التوبة لله جل وعلا، كلما أعانك الله على أن تتم بقية الأعمال وبقية الطاعات والعبادات. من حافظ على كل ذلك الله عز وجل لا يحرمه من ليلة القدر، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن شهر رمضان شهر فيه ليلة القدر هي ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. فالذي يحافظ على هذا البرنامج العملي في رمضان من محافظة على الصلوات في أوقاتها، من محافظة على ورد قرآني كل يوم في رمضان، المحافظة على صلاة التراويح كاملة مع الإمام حتى ينصرف، كثرة الذكر والاستغفار والتوبة والأوبة والرجوع إلى الله عز وجل، الله عز وجل لن يحرمك من ليلة القدر، لكي تكون من الفائزين المقبولين ولكي تكون من عتقاء رمضان في هذا الشهر. وسبحان الله، لعل رمضان فرصة إذا سجلك الله عز وجل في أسماء عتقاء رمضان لن تشقى بعد ذلك أبدا. فرصة ممكن تكون من الذين كتبوا من عتقاء رمضان الليلة الماضية، ممكن الله عز وجل قدر أن تكتب من عتقاء رمضان في هذه الليلة التي ستدخل علينا. لكن اسعى وحافظ واحرص على ألا تخرج من رمضان إلا أن تنال هذا العتق من النار بإذن الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا العتق من النار، آمين آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. Assalamu alaikum. I will try not to make it as lengthy as the Imam's beautiful speech was today, and I will give just the highlights of this khutbah, inshallah. The Sheikh started with the first hadith from the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, which says, Ya baghi al-khayr aqbil. Oh, you are turning away from doing good, turn to doing good. And oh, who are doing bad deeds, stay away from your bad deeds. And again, this khutbah is a continuation of the khutbah from last week, which is about the virtues of the beautiful month of Ramadan. And in this regard, he has mentioned the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, which says that, can be translated as that in the month of Ramadan, the shayateen, the devils, they are chained, and the gates of paradise are open, and the gates of hellfire are closed. Which means this is a beautiful month that we can strive and do good deeds to enter paradise and stay away from the hellfire with the mercy and help of Allah subhanahu wa ta'ala. And that he mentioned, he gave some explanation to the shayateen, the devils being chained.
Some people might think that, well, still people are that are not fasting, still people are lying, cheating, they're committing adultery, etc. But how could that be that the shayateen are chained? In this regard, he says that the shayateen chain might be chained, but one important thing is that each one of us is still having his center of carnal desires, the nafs, with him. And this is that leads him to do all these evil deeds. Though some of the most rebellious shayateen and devils are chained, and that is pertinent to those who are fasting according to the sunnah of the fasting, which pertains to those who are doing fasting for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. The month of Ramadan is one of the months in which the good deeds of the slaves of Allah are multiplied in rewards, from 10 to 700 and even beyond that. And he mentioned a beautiful hadith from Talha bin Ubaydullah radiallahu ta'ala anhu, that he said that once there were two people who came to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam and accepted Islam at the same time. One of the two people was very eager to do jihad in the path of Allah subhanahu wa ta'ala, and he was martyred. And then the other person who accepted Islam at the same time with him died after 1 year. 1 year later than the person who became martyred. Talha radiallahu ta'ala says that I had a dream in which I saw being in front of the gate of paradise with these two people who have already passed. One year before than the other. And a caller comes and allows the person who did not become martyred and died 1 year later to be called in to enter the paradise first. And then the person who was martyred, who died first, and he gave his life in the path of Allah subhanahu wa ta'ala, was called to paradise second. And then I was told it is not the time for you to go back. Even though he was one of the companions that he had received the glad tidings of entering paradise. So when he wakes up, he mentions this dream of his to the Sahaba until this reaches the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He tells them, why are y'all, what makes y'all surprised by this dream? And they say that the person who gave his life and was martyred, he was called second to enter paradise, and the person who was not martyred but died 1 year later, he was called first. He said, listen, didn't he live 1 year extra? They said, yes. Didn't he fast one more month of Ramadan than the other person? They said, yes. And all the prayers and sajdas and rukus and the good deeds he has done. Wallahi, he said that the difference between their levels is like between the sky and the earth. Meaning a person who attains one more fasting month and does it according to the sunnah and the way he is supposed to, his reward would be so higher, like the person who has died 1 year before him. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the opportunity to benefit from this beautiful month. And also, in another hadith from Abu Hurairah radiallahu ta'ala anhu, that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, in a Qudsi hadith from Allah subhanahu wa ta'ala, the saying of Allah subhanahu wa ta'ala, says that all good deeds of the son of Adam are for himself except the fasting, which I am going to compensate for him. And the reason the Shaykh explained through his speech is that all other good deeds that we do, there might be some showing off, some riyah and some things of our own nafs in it. But when it comes to the month of Ramadan, it is only for the sake of Allah, because you are fasting and only Allah knows that you are fasting. You can be breaking your fast in secret wherever you want, but only Allah knows that you are fasting. And if you do abstain from nullifying the good deeds of your month of your fasting, which is rafas, using first of all intercourse, and secondly to abstain from bad speeches, profanity that you people usually do in their daily life other than the month of Ramadan. Do not waste that. Do not waste your beautiful time and opportunity of acquiring good from Allah subhanahu wa ta'ala by becoming mad at people, indulging in unnecessary speeches and talks,
And even if somebody raises his voice at you, all what you need to tell him that I am fasting. It is a reminder for the person who is fighting you and also for yourself. And last and not the least, another hadith from the Prophet ﷺ that mentioned that for a fasting person, there are two pleasing, happy moments. One is at the end of the day when he breaks his fast, and that is true through going through all of the hunger and headaches, thirst throughout the day. When Allah subhanahu wa ta'ala provides you with the meal, which it is not from our own hands, our own abilities. It is a sheer mercy from Allah subhanahu wa ta'ala. For there are so many people that they have food, but they do not have good health to enjoy it. Or there are people who do not have all the blessings like most of us do. Or anybody who is breaking his fast, though it might be with a date or only a sip of water. And secondly, the second blessing, happy moment is when the believer meets his Lord subhanahu wa ta'ala on the day of judgment, for which his fasting will intercede for him. For him, the fasting would intercede for him and say, "Oh Allah, this person has abstained from all that you had not prohibited from him, food and drinks and etc. But for my sake, he abstained from all of this." And that intercession will inshallah lead him to paradise. Again, the speech of the Imam was beautiful, very lengthy, but the time, I don't want to take too much of your times. And with this I suffice. May Allah subhanahu wa ta'ala accept our good deeds and give us the opportunity to fast the way that is pleasing to Him. Assalamu alaikum. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أسأل الله العظيم أن يحفظ علينا إسلامنا وأن يغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وأن يثبت على الحق أقدامنا وأن ينصرنا على القوم الكافرين. اللهم ألهمنا رشدنا واجعلنا من الراشدين وهيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك العظمى لنا سندا. اللهم احفظ بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم إنا نسألك أن تنصر المسلمين في كل زمان ومكان. اللهم انصر الإخوان المستضعفين في كل زمان ومكان. اللهم اجعل الدائرة تدور على أعدائهم يا رب العالمين. اللهم قوم ضعفهم واجبر كسرهم. اللهم اجمع شملهم واحد صفهم. اللهم أزل الفرقة والعداوة والبغضاء من بين صفوفهم. آمين آمين. وصل اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استقيموا استقيموا اعتدلوا يرحمكم الله. تواصوا واخلصوا النية لله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات
بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. الله سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الله سمع الله لمن حمده. الله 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 أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum. We have two issues. First of all, I want to remind you of the community dinner this evening. Inshallah ta'ala, we have it here. Everybody is invited, families and children. Everybody just brings whatever he's going to eat at home. Bring it in 2 plates, one for the men, one for the women, and we have a whole lot of food for everybody. Please don't forget that the Maghrib, inshallah ta'ala, we pray the Maghrib here, and have dinner, and then Isha and Tarawih. That's one. The second thing is, we have been talking forever about expanding business. There have been a whole lot of different talks about it. There have been a whole lot of ideas about it. But all of it was really truly patchwork. And most of it was trying to save some money here, save some money there, and do this one and this. And after extensive discussions, it became very obvious that this is a 50-year-old building. This has been a long time. It served us very well, but it's not the best thing for the future. So now it's time for us to plan for the future, for 5 years from now, for our kids, for our grandkids. So we have to have a good, established message for us for the future, so that we can build it now, that we can build it in the near future. Inshallah ta'ala, it depends on our resources. So what we came up with finally is that this building stays as is for now. We will decide what to do with it in the future, but for now we're going to put Inshallah ta'ala a message new one at the lot behind. And it's going to be directed towards the Qibla, where people are praying straight, not diagonal like this. In brief, there will be 2 things. Here will be the main entrance for the men. There will be a little covered porch here. There's an entrance here. If you want to go to the restrooms, you go here from the right. If you want to go have wudu, you go to the from the left. And then you enter, and here's the masjid. This space here, 40 feet in here, 60 feet in here. 70% of this will be for the men, 30% for the women. And over here, the entrance for the women, again, the same thing. If they want to go to the restroom, they go here. If they want to go to have ablutions, they go here. Now, next to it, we have a nursery for the kids, so that they won't be running around all over the place all the time. Here. Now, if you're coming out from outside, you can actually drop your kid here and enter. Or, if you're bringing the kids with you, you can drop them here. Now, we localize this place right next to the restrooms here, because children want to go to the restroom very often. And right next to the kitchen here, if they are thirsty, they want to eat something, it's right there for them. And then here we built an office for the imam. And you can enter from here.